السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ صاب عليكم. اليوم جينا نرحبوا باش نشوفوا الكسابه، الاثمنه اللي دايرين. شوفوا معايا حتى الاخر. مشينا. كيفاش اخويا الاجواء اليوم اخويا في السوق؟ الاجواء زوينه. حنا تنتواجدوا اليوم في مدينة خريبكه في السوق ديال الجمعة ديال ولاد عبدون. وخويا اليوم شريت جوج حواله، واحد ب 74 واحد ب 75، والقضية راه غالية شويه، راه الضعيف راه ما عندوش من يشري. ذاك العام انا شريت بحال ما هذا غير ب 50000 ريال، وهذا العام شريته انا ب 74. واش غنقولوا؟ الله يحسن العون. كيفاش اخويا الاثمنه ديال الحواله اليوم؟ شحال الاثمنه ديالها؟ خلفين طالع. شال العافية اخويا. بزاف ولا شويه؟ بزاف اخويا. الثمن ديال هذا شحال الثمن هذا؟ هذا 57، 75، هذا 74. ماشي بزاف الثمن، انت خديتي ماشي بزاف. تمام خو، بزاف اصاحبي. شال العافيه. واش الدرويش فين يعيش؟ ياك. الله ياخذ الحق في الشناق. وكي داير هذا الحولي هذا؟ مزيان. انا مرقد. فين؟ شحال الثمن ديالو؟ 76. وماشي بزاف؟ لا، ماشي بزاف. جاتنا قليله. كيفاش؟ جاتنا قليله. شحال بغيتي الثمن؟ رحنا ممكنين. هيا رحنا ممكنين الزراب كذا وكذا، المخرب 46 وخميشه. ممكن طاقيره، ممكن طاقيره، اعطي الكوفي الصباح وتعطي تشري النخاله دار العز. غالي غالي. عطية الضيا والفول والزرع، البصل كب 36 ريال هالوجه. وشحال الثمن ديالها؟ شحال ما الثمن عندك ديالها؟ ما عندكم اخويا. الثمن ديال هذا شحال؟ بغينا فيه، انت كتسمع. وانت شحال بغيتي في هذا؟ حنا بغينا فيه 80. ماشي بزاف اصاحبي، 80. هذا بكر المصاريف، الحوش غالي، كلشي غالي. والدراوش راه محنين اصاحبي. وحنا لا دراوش، نحن فلاحين. نحن من محل الكسابه. ياك. الكسابه من محلين. مازال الايات. الكسابه راه هما اللي كيزيدوا. لا لا، باش. كيزيدوا الفلوس الحولي. لا، الكسابه هما اللي زايدين المخاله وزايدين في الفاسه وزايدين في كل شيء. الكسابه مازال العياد هذا مرة في العام، حنا راه يوميا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك، الله يبارك فيك. شحال الثمن ديال الحوالات؟ عطاونا فيهم اخو 95. وبيع اخويا. ما سالكينش، ونسالكين نبيعوا. وشحال قلنا لهم أخويا 100. فيهم؟ قلنا لهم 100 اللي جاب الله. وقاسحه شوية 100. والله يكون في العون الجميع، حنا كرهنا. الشباب دابا العلف تيقول لك الفصه رخيصه، الفصه وقال لك 1200 ب 2600. وقال لك اخويا سميتو الكسابه هما اللي كيزيدوا على بنادم. ما كاينش الكساب اللي كيزيدوا على بنادم، الدولة اللي كتزيد على بنادم. الزرع بخرجين ب 40 ريال وكتبيع فيه الهريه ب 80 ديال الدعم. شحال خاصو يكون؟ خاص يكون ب 40 ريال، الدعم ب 40 ل 40، كاين 40 كيبيعوا فيه ب 8 ريال، فاصا كانت ب 12 ب 2600. يعني انتم تمحنتوا. فاحنا راه مضروبين من العلف، من اي حاجه، من تماره، من كيرودوا مع الصباح وكيدوش هذا تيقول زاد وتيمشي للقهوة. تيدفع الاخر الغلم، ما تيجي حتى المغرب كيشرب تيبارد في قرعه ديال الميكا، فهمتي؟ تيقول لك لا راه محني، راه ما حنش. انت راه مرة في العام العيد، راه مرة في العام العيد 100 عيد غتخزنها الفرنك النهار غتعيد، انت كتشرب ثلاثة قهوات ب 600 وجاك العيد غالي. ما غاليش. ياك. والله ما غالي. ثلاث الحوالي ثانيين اخويا. 74. وبيع؟ لا. شحال باغي؟ وانا في 80 ان شاء الله. ماشي بزاف 80. 80 ما بزاف والو، يلا بعنا خو 80. وراه الدريويش ما عندوش مسكين تا هو. والله يحسن لهم الدريويش. اش غنديروا حتى حنا؟ راه حالتنا راه ما يعلم بها الله سبحانه وتعالى. ياك. مناش هاد الغلا هذا؟ مناش؟ من العلف، من اي حاجه، من الجفاف، من كل شيء. ياك. آه. شحال الثمن ديال الحوليات هاد؟ عطوني 28 ريال، ما بغيتش نبيعها. علاش ما بغيتش تبيع؟ بيع. ما عندناش 28. شحال باغي؟ كنقول 30 لا جاب الله. 30 راه بزاف على الدرويش اصاحبي. بزاف بزاف علينا حتى حنايا. ياك. الله يحسن شنو هو العون. السبب ديال الغلاء هذا؟ السبب الرئيسي هو المخطط الاخضر ديال الاخ النوش اللي خلى الشعب كامل تيعاني، النتيجة ديالو هي هذه، استثمرت فيه اموال بزاف وما كاين حتى شي نتيجة. حنا كنشوفوا النتيجة ديالو هو انهم كيستوردوا من الخارج وكيجيبوا لنا الداخل. علاش ما يدعموش الفلاح الداخلي هنا؟ العوض انهم يجيب لنا الحولي، يدعم الفلاح ويحافظ على النعجه باش استمرار التوالد ديال البهيم. وحنا كنشوفوا هذه هي النتيجة، بهيم قليله. ما غنقولوش راه يعني ما كتبان البهيم حتى النهار الاخر ديال العيد، هذا كتبان البهيم. دابا كنقول راه الخير موجود، ولكن في الاخر ما كتعرف السوق باش يقلب. ياك. شحال اخويا الثمن ديال هذا؟ هذا دينا ب 90000. شحال باغي اخويا فيه؟ بغينا فيه 94. وانت كاع باغي دير 4000؟ لا، حنا جوج داو الناس، ما نديش 100 درهم لواحد. بزاف، ما كاين ما بزاف. شحال باغي فيه انت دابا؟ باغي فيه 94. ولا عطاوك 92 ما تبيعش؟ نبيعو، ولا عطاونا 92 نبيعو. انت شاري ب 90 بغا تبيعو ب 94. اييه. ولا بزاف، راه قاصحة. ما كاين ما قاصح، قاصح قاصح. حنا شحال جينا راك من الصباح الغابرة. دابا تا الغبرة تا غازال. الغابرة والشوم وما شتيش. ياك. هاو من الصبح الله حنا واقفين. وباغي 4000. ان شاء الله 4000. 4000 صافي. لا قسم الله. شحال الثمن ديال هادو؟ خويا خالصين ب 65. شحال باغي فيهم انت؟ قلنا لهم 74. وبيع. ولا جاب الله البيع حنا غنبيعو. وبيع بالثمن اللي قلتي لي، ما تبيعش بيه. ولا جاب الله البيع بهذاك الثمن نبيعو به. شحال باغي فيهم انت؟ قلنا لهم 74. ولا جاب الله نبيعو به. وماشي الثمن بزاف اصاحبي. بزاف، كاع الناس راه معلفه وموكله. الشعير داير 100 ريال، الذرة دايرة 100 ريال. كلشي غالي، راه الله يحسن العون. شحال الثمن ديال هذا؟ هذا كنطلبوا فيه 64، بغينا نبيعو، حنا باغي نبيعو ب 64. شحال عطاوك؟ حنا شارينو. شاريه ب 56. وباغي تبيعو ب 64. هي ان شاء الله. 4000 ولا 100 درهم. والعيد هذا راه خاصنا بنادم يلاه يجي مع الوقت. شحال هاد الخير هذا؟ هذا هو 65. وبيع. لا، بغينا شوية زيادة. وصافي 65، الله يجعل البركة. ويا لا خطينا بركة. وبيع اصاحبي، العباد الله تاكل تا هما الحول. غنبيعو تا غنبيعو. وشحال غتبيع؟ ولا فاتونا 75 70 بيع. بزاف، عطى بنادم ياكل اصاحبي. ايوا نعطيهم ياكل. السلعة راه خيرانيه مليحة. خيرانيه. مرقد مليح زعما. اي واحد كيقول عندنا حنا المرقد مليح، باش عرفنا حنا المرقد من الماء. الماء ما مقادش. حتى هاد الحوليه. الحوليه 30000 لا طوا. ايوا بيع. ايوا مازال خاصها شوية. شحال خاص؟ خاص واحد 100 درهم ولا 3000. صافي، الله يجعل البركه، غمض عينك، خلي بنادم ياكل تا هو. الله يحسن العون، راه كلشي غالي. العلف غالي، التبن غالي، كلشي غالي. كلشي غالي. كلشي غالي. وراه كاين اللي ما عندوش هو مسكين. وراه تا الكساب الله يحسن عونه مسكين، تا هو راه مسير. ياك. تا هو راه معلف، راه مكر، راه مسير، راه كاينه المصاريف. واش تقدروا تقولوا للدرويش؟ والدرويش نقولوا ليه تا هو يصبر ويتعاون مع الكساب. هذا خويا 70 قال جوج. اللي عطاونا قلنا لهم 74 ما عطاوش لينا. وبيع اصاحبي، عطاوك ثمن ما بيع. قلعناش، صاير الوقت ما دايرش الوقت محنة، راه الماكلة والسير وراك عارف، تجيبي دروك السوق ما دايرش، والله ما داير هنا السوق. ما دايرش. ما داير والو صاحبي. علاش ما دايرش؟ هذا راه حق عليه نبيعو 80 ولا دوك نبيعو 70 قال جوج، نبيعو 70 قال جوج قاد هذا. قلنا لهم 74. وراه السردين مليح، السردين مليح، ما مليح السردين. صافي، عطي بنادم ياكل اصاحبي. ولا شي واحد. الساكنة نجيبوها ب 24 100، تاش بغات تاكل هاد الغنم؟ تاجي على حدود جات الدراري كنجيب لهم بخيش 2000 ريال ديال الديك ديري ب 15 يوم. ولكن راه بنادم ما حنش. وراه حتى حنا محلوين، الله يحسن عواننا، الله يحسن عواننا. وانت اش كتقول بهذا الشيء هذا؟ ماشي زين، الله يجزي البركة. واش كلشي زين؟ انتم حولي صغير ب 80 وكلشي زين. داكشي جابوا الوقت اخويا، داكشي جابوا الوقت. كلشي جابوا الوقت. والغلا على كلشي. وراه كاين اللي محن. والحمد لله داكشي على كلشي. دراوش دراوش اش غيديروا الدراوش؟ دراوش اش غنديروا لهم حنا؟ راه السوق على كلشي. كلشي عيد وتعيد، كلشي غادي يعيد الحمد لله. انا بخير اخويا. كله ثمن اخويا. شحال الثمن ديال هذا؟ هذاك 7000 درهم. 7000 درهم. 7000 درهم هذاك. وهاد الحولي هذا؟ هذا عطاونا فيه 3000 درهم هو وخوه. هو صغير اصاحبي هاد الشيء هذا. وراه الوقت اللي بغات اخويا. ياك. اخويا. وماشي قاصح الثمن؟ لا اخويا، ما قاصح ما والو. علاش؟ وراه ثمن زوين هذا، راه الكساب باقي تيشري فيه ب 70000 دابا. انت واش صاحبي حولي قدكم 70000 راه بزاف. اخويا راه تيتباع الكيلو هذا دابا داير 200 درهم الكيلو. والدرويش ملي تيتزاد مع دمو كله ثمن اخويا. الدرويش مقصح. اي والله يحسن العورة، حنا مقصحين. شوفوا من حال الدرويش اصاحبي. كله واش غنقول لك، كله والله يجعل لي فيها الخير وصافي. وشحال هاد الحوليات اخويا؟ خويا عطيني 55. شحال باغي نتوما؟ وقلنا لي ما خويا 60. وبزاف اصاحبي. ما كاينش سلوك، راك عارف حنا مسيرين وشارين وراه كاين الغلا في المشرى. وهذا الشيء اللي عطا الله ولد عمي. شحال داير هاد الحواله اخويا؟ هذا عطاو 110، هذا عطاو 94. شحال كتقول انت؟ قلت لي 120 في هذا، هذا قلت لي 100. عطاوك 110 وما بغاش. عطي 110 ما قنعناش، معنا خويا 120. ها هو الفوق في الطوموبيل. وانت شحال عاطينك في هذا؟ 94. شحال باغي انت؟ إلا نفوتوا ال 100. فوتوا ال 100 ولا اجل دابا مابقاش. ايوا الحمد لله. الحمد لله. بزاف اصاحبي على بنادم. ما بزاف والي. ما بزاف والي. خويا شحال الثمن ديال هاد الحوالي؟ عطاونا 65، عطاونا في واحد 110، هذا عطاونا فيه 106. وبيع اصاحبي. باقي ما سالكش. كيفاش ما سالكش؟ باقي ما سالكش. ايوا راه كاين اللي مسكين ما عندوش، هو باغي الحولي. وخاصنا نسلكوا بعداك. انت غادي تسلك. ايوا. ما سلكتي ما يدوزوش. وانا ضارب تماره. دار تمام. نهار وليل. ويخلصك الله. وراك ما درياك دار المسائل. ويخلصك الله. هذاك الشيء اللي كاين. ايوا. راه واخا نبيعوا بغلا ما نخلصوش. تبقاش تشوف. واخا نبيعوا بغلا ما نخلصوش. ياك. شحال داير هاد الحوليه شي؟ هادو ديناهم ب 31 ونص، دابا تنقولوا فيهم 33 اللي معطياهم. الثمن متوسط، هاد العشية الثمن ناقص شوية على الصباح. ياك. لا الصباح شحال كان الثمن؟ الصباح كان الثمن غالي، كانت الحوليه الخروف مقبولة. ياك. كما كتشوفوا حنا متواجدين. دابا الدرويش يعيد هاد العام هذا. اي الامور مزيان، الامور مزيان. الحوليه شحال الثمن ديال الاخر؟ الحوليه ما بين 40 44 حتى 50، حاجة مزيانه. ياك. بغيتي شي حاجة وافيه 60 الفوق. وساين هاد الخير ابو الحاج. وكل حاجة وثمنه. وقلنا كل واحد والثمن ديالو. كل واحد وثمن، كاين 41، كاين 42، كاين 36، كاين 50، كاين 80، كاين 120، كل ما كيدي على قدره. والثمن ماشي بزاف ابو الحاج. وعلى قد الوقت. ياك. العلف غالي وكل شيء غالي. بانت لي قضية قاصحة شوية. وراه حتى الوقت قاصح، حيت العلف قاصح. ما كانش قاصح العلف راه غيبيعوا رخص. واش داير السوق اليوم؟ وشوية عيان. عيان.